سلوى بوقعقيس، القاتل في بلادنا لا يدفع الثمن، القاتل في بلادنا يؤجر على عمله في العلن، القاتل في بلادنا يكافأ على إثارة الفتن، القاتل يصول ويجول وفي صولاته وجولاته يزرع بعبع الخوف في كل بيت، في كل حارة وفي كل فجر يشنق الوطن. سلوى لا تريد منكم بكاء ولا تريد عويل، سلوى تبحث عن الحل فيكم عن البديل. يا سلوى ستبقين ذكرى، وبما أن ذاكرة الزمن تتسع للجميع، مكافأة مجزية بحفظ ذكراك هي من مسؤول رفيع، وفرحة بالنصر بإخراسك من قاتل وضيع. سننعي ونندد ونجب كلمات استهلكناها سابقا عندما كانت القضية فلسطين، واليوم نحن نجب أوطاننا، ننعي قتلانا ونكفن نساءنا ونندب خسارة أولادنا، وفي نفس الوقت نتقن إطباق أنفاسنا. نستنكر اغتيالات طالت سلوى وقبلها أبو زيد والمسماري وقبل هؤلاء جميعهم يونس وسر من غدر به صاحب القتل البديع. نتقن الاستنكار وفي الوقت نفسه بعد الاستنكار نقفل علينا باب الدار، ويا دار ما دخلك شر. تغيرت البلاد ومن عليها وسادت بسمات صاحب الثغر القبيح. يا عين جودي ويا آمال عودي، عودة مرهونة بوطن لا ينعي لا يبكي لا يصيح، بوطن يعيد حق قتلاه ويدعهم يرقدون بعد ذلك بسلام عند رب القدير.